يلا ما عرفتش ان شاء الله يبقى رجعنا. دونك ا موان زان، ما عرفتش واش جاوبت ولا لا، حنا مابقاش يبان ليا. دونك ا موان زان هي هذه كامله. صافي، ا موان زان هي هذه كامله. علاش؟ ها هي، اي ها هي، داكشي اللي بقى ليا هو اللي كاين. يا دونك ا موان زان هي ان دومي ا بلس اي. غنمشي نحسب. يا الوغ عطيني ان دومي ا هي 2 moins 2 de 3. 2 moins 2, 2 moins 3. Plus I 1, 0, 0, 1. 1 sur 2. يلا لا الصوم شحال عطينا؟ 2 plus 1 عطاك 3. Moins 2 plus 0, moins 2. 2 plus 0, 2. Moins 3 plus 1, moins 4. Moins 3 plus 1, moins 2. Allez, عاود نقدر نكون غلطت هنايا. 2 plus 1 هي 3. Moins 2. 2. Moins 2. يلا دونك ا موان زان شحال عطينا؟ غنضرب كلشي في واحد على جوج. دونك غتعطيك 3 على جوج. موان 2 سور 2 هي موان 1. 2 sur 2 هي 1. moins 2 sur 2 هي moins 1. دونك ا موان 1 هي داك لا ماتريس الاخرانيه اللي كتبنا. ياك ياك دونك ا كاري بلس ا ايكال 2 اي. هادشي هو اللي لقينا حنايا. عملتي ب ا، نعمل ب ا يبقى ليا ا بلس اي ايكال 2 اي. دونك شنو قلنا؟ ان ا ها هي كاينه، عندي هنايا 2 اي، دونك عندي هنايا اي. دونك ضروري خاصني نحيد هاد 2 هادي. باش نحيد هاد 2 هادي نقسم كلشي على جوج. دونك الا قسمت كلشي على جوج، الا قسمت هنايا كلشي على جوج غتمشي ليا 2 مع 2 تبقى ليا اي. هادشي يبقى ليا هنايا. وهادشي نقسمو على جوج هي هاد ان دومي. دونك شنو قلنا؟ ا فوا بي ايكال اي. دونك هاد بي هادي هي ا موان زان. ا ها هي، اي ها هي. دونك داكشي اللي بقى ليا سي ا moins 1. Donc 1 demi A plus I, il y a A moins 1. 1 demi A plus I, c'est A moins 1. A plus I, A plus I. جمعت لا somme ديال دو ماتريس درناهم وقسمت كلشي على جوج. يا ça marche. يا غنجيب لكم واحد ليكزارسيس. يلا كتب هادشي دغيا. يلا شكون ما فهم شي حاجه نعاودها معاه طيب.
ياك سمير ها انت عاود الفيديو من بعد في يوتيوب غتفهمي انا عاود اخر مره ياك دونك ا كاري بلس ا ايكال 2 اي ضروري تعملي ب ا غنعمل ب ا تبقى لي ا بلس اي ايكال 2 اي دونك خاصني انا ديما نلقى ا فوا ب ايكال اي هاد اي هادي زايد عندي هاد 2 كاين زايده عندي هاد 2 دونك خاصني نطيرها كيفاش نطير خاصني نعمل نقسم على جوج دونك غنقسم هنايا على جوج باش طير ليا غنقسم هنا على جوج اللي هي اي وهادشي غنقسمو على جوج واللي هي ان دومي صافي الا ولات لي ان دومي تبقى ا بلس اي دونك ا بلس اي هي فوا ان دومي ça marche فوا ان دومي دونك ا بلس اي هي ا بلس اي صافي دونك غندير لا سوم ديال دو ماتريس انا جمعتهم من بعد غنضرب في 1 sur 2 يلا صافي سي بون يلا دونك ندوزو ليكزارسيس يلا دونك دابا نديرو لي سوليسيون بحال يا دونك غندوزو دابا سيستيم لينيير ياك سيستيم لينيير اس سيستيم لينيير دونك غنعطيكم دي سيستيم وانتوما غادي تخرجوا سوليسيون ديالهم الاولاني غنبداو بداكشي ساهل S1 égale x plus 1 égale 1 x moins y x plus y هادي x plus y égale 1 x moins y égale 1 صافي نصعبو شويه شي حاجه هادشي ما شي حاجه دونك x plus y égale 2, 2x moins 5y égale 1 دونك إلا عطاك شي حاجة بحال هكا ساهلة علاش عندك دو زانكوني x و y وعندك دو زيكواسيون صافي دونك ساهلة غنخرج من الأولى غنخرج منها x عطيني اللي هي 2 موان y صافي ابخي هنايا نعوضها هنايا عطاك 2 فوا 2 موان y موان 5 y égale 1 دونك هادي حتى هي عطاك 4 موان 2 y موان 5 y égale 1 موان 2 y موان 5 y هي موان 7 y égale 1 موان 7 y égale 1 هاد 4 يجينا موان 4 égale موان 3 انا كتبها هنايا موان 7 y égale موان 3 موان مع الموان غادي يطير غتبقى لي y égale 3 sur 7 إلا y égale 3 sur 7 غنعوضها هناك et x égale 2 moins 3 sur
7. C'est 7. 14 moins 3, c'est 11 sur 7. Donc les solutions, x il y a 11 sur 7, y il y a 3 sur 7. Informatique lundi à 17h Inch'Allah. Non, قوس نخليوها سيونس بوحدها حيت قوس طويله شويه نخليوها سيونس بوحدها. يلا يلا دونك دابا غادي ندوزو هادي ساهله ديجا درناها في الليسي ماشي شي حاجه صافي. دونك دابا غادي ندوزو بلاتي قوس السيمانه الجايه ان شاء الله. يلا دونك دابا ندوزو الكرامر. دونك غنخلي هادي مكتوبه هنايا اون فاس باش نشوفو واش نفس السوليسيون تطلع لينا. دونك x égale 11 sur 7 y égale 3 sur 7. صافي شوفوا واش غنطيحو في هادشي بواحد السوليسيون اخرى ماشي هكا. صافي يلا دونك هاد لا ميثود الثانيه سميتها كرامر. صافي كرامر شنو خاصك تحسب دلتا. خاص نحسب دلتا اكس وخاص نحسب دلتا y. صافي ابخي شنو غتعطيك اكس تولي لك هي دلتا اكس سور دلتا y اللي هي دلتا y سور دلتا. دابا شنو هي دلتا شنو هي دلتا اكس شنو هي دلتا y. فين نسيرو خضر مارك. دونك هنايا دلتا هو هذا. شنو معنيتها نكتب لي كولور باش يبان واش يبان لي كولور ولا متيبانش. تيبان اوكي من الحسن بلو. دونك دلتا هو هذا. دونك دلتا ندير بحال ديتيرمينا غنحط هادشي 1 1 1 1 2 moins 5 ونحسب 1 fois moins 5 moins 5 moins 2 في 1 هي 2 donc moins 7 ياك باينه. alors moins 5 moins 2 moins 7 donc d'abord انا باغي دلتا اكس تبان معايا. دلتا اكس تبان معايا سمعني مزيان صعيبه نكتبها هنايا سمعني مزيان. بغيت نحسب دلتا اكس تنحيد اكس. صافي باش نحسب دلتا اكس تنحيد اكس وتنعوضها باش بي. غنحيد هادي ونعوضها بهادي ماشي يولي ليا بلاصه 1 2 تولي هي 2 1 والاخرى ما غاديش نقيسها 1 موان 5. صافي غنحسب دلتا إيكغيك. باش نبغي نحسب دلتا إيكغيك تنحيد إيكغيك تنعوضها بي. ديما تنعوض بي. غنحيد إيكغيك ونعوضها بي. فين هي إيكغيك هي هادي غنعوضها ب 2 1 دونك غتجيني هنايا 2 1 و إكس ما غاديش نقيسها سي 1 2. غنعاود من بعد. دونك 2 فوا موان 5 هي موان 10 موان
1 في 1 1. Donc il y a moins 11. 1 fois 1, il y a 1. Moins 2 fois 2, il y a 4. 1 moins 4, il y a moins 3. Alors, x, delta x sur delta, هي شحال؟ delta x شحال خرجت لينا؟ moins 11. delta شحال خرج لينا؟ moins 7. 11 sur 7. باينة ليكم؟ 11 sur 7. إلا خرجت لينا هنايا y, c'est delta y sur delta. delta y شحال؟ moins 3 sur moins 7 اللي هي 3 sur 7. يلا كان ما فهمتش شي حاجة نعاودها هنا. يلا ما فهمتش شي حاجة نعاود طيب. يلا صافي دونك نعطيكم اكزرسيس. دونك هاد لي لايف غتلقاوهم في الشان يوتيوب ايكو سيستيما. غتلقاو هاد لي لايف كاملين. يلا يلا دقيقة نبداو. يلا حاولوا تصاوبوها. يلا ميثود كرامر. يلا شحال خرج لكم اكس شحال خرج لكم ايكغيك. يلا
يلا سيرفيو حاولت لكم اكس. والو تو ما خرج. اكس ايكال سود على 11 y سبالة موان 7 سور 9. دونك صحيحة كلشي عندو. الوغ شنو نمشيو نديرو؟ نحسبو دلتا هي الأولى، تسمى الميثود دو كرام. نحسبو دلتا هي الأولى، غيبقى ليا هي 2 1 3 7 égale 2 fois 7 14 moins 3 هي 11. دلتا إكس غنحيد إكس غنعوضها بلاصتها 1 2 1 7 أصدق هي 7 موان 2 اللي هي 5. دلتا إكغيك غنحيد إكغيك غتبقى ليا 2 3 1 2 2 في 2 هي 4 موان 3 هي 1. Alors, x égale delta x sur delta. Donc 5 sur 11. Y, delta y sur delta. 1 sur 11. كما غلطت أنا في x. جرعة. لازم هذه هي أنا راه موان 2. لا أنا موان 2 أنا راه غلط في الحساب. أنا غلطت في الحساب. دونك 1 فوا 7 هي 7 بلس 2 هي موان 4 دونك هنايا 7 هي 9. سمحوا لي موان 7. Alors delta x c'est 9 sur 11. Y c'est delta y moins 7 sur 11. يلا عندكم صحيحة. غلطت أنا نسيت هاد المو هادي ما حطيتها هنايا. يلا سيري. يلا نخدمو الثانية. الوغ نديرو الثانية دابا. الثانية سي طا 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 طا. Alors, c'est x système 2, x plus y plus 2z, x plus y plus 2z égale 5 x moins y moins z égale 1. X plus z égale 3. Yeah. Donc, خرجوا هذه الميثود دو كرامر x et y et z.
يلا نبداو. ومن بعد نحطو في يوتيوب من بعد. يلا دونك اول حاجه شكون باقي ما عطاتوني اكس و ايكغيك؟ يلا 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 نبداو. دونك غنحسبو دلتا هي الاولى بليتو واحد مصاوبه. دلتا ايكال زيرو. الوغ 1 1 2 1 moins 1 moins 1 1 0 1 حيت ما كايناش y صافي. حيت ما كايناش y دونك 1 0 1 1 0 1. الوغ غنبغي نحسب انايا الديترمينون ديالي. اش غنمشي ندير؟ بلوس موان بلوس صافي. دونك 1 fois matrice moins 1 fois matrice plus 1 fois matrice. يلا 1 شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا هادو moins 1 moins 1 غيبقى ليا هذا moins 1 moins 1 0 1 moins 1 moins 1 0 moins 1. الثاني غيبقى ليا الاولاني والثالث 1 2 0 moins 1. الثالث غيبقى لي الاول والثاني 1 2 moins 1 moins 1. دونك شحال سطينا؟ moins 1 fois moins 1 1 بلا ما ندير حيت 0 موان 1 fois moins 1 هي moins 1 مع الموان هي plus 1 plus 1 fois moins 1 هي moins 1 moins ديال الفورمول 2 fois moins 1 هي moins 2 هي moins 2 مع moins هي plus 2. 1 plus 1 c'est 2 moins 1 plus 2 ça fait 1 donc 3. Maintenant 1 fois moins 1 il y a moins 1 مع الموان هي 1 fois 1 il y a 1 مع الموان هي moins 1 donc هادي moins 1 صافي. هذاك راه ما تقاسش. دونك عطينا شحال moins 1 مع moins 1 هي moins 2 moins 1 plus 1 هي 1 donc moins 1 delta égale moins 1 صافي. donc delta égale moins 1. يلا حسبوا لي x y و z. يلا دونك غنخلي هذيك ونمشي نحسب دلتا اكس. عقل معايا دلتا غنكتبها هنايا ها هي دلتا ايكال موان 1. الوغ مبقى والو ونحبسو. يلا دلتا ايكال موان 1. يلا الوغ دابا
دابا يمكن مزيان. وي سي بون يلا. دونك غنمشي نحسبو دلتا اكس. الوغ شنو عطينا؟ دلتا اكس عطيك 5 فوا واحد لا ماتريس موان 1 فوا واحد لا ماتريس بلس 3 فوا واحد لا ماتريس بلس 3 فوا واحد لا ماتريس. صافي ياك. دونك 5 عطينا موان 1 موان 1 0 1. مابقاوش دابا نضيعو الوقت في هادشي. 0 1 الوسطاني عطينا 1 2 0 1. هادي عطينا 1 2 موان 1 موان 1 1 2 موان 1 موان 1. يلا حاولوا تفهموا هادشي. دابا نورمالمون راه باين.